السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم من الأيام تحس إنه كل الدنيا متفقة عليك، لو حسيت إنه اكو قوة خفية كانت تلعب وياك لعبة القدر. الصدفة مو بس الشغلات العادية تصير، لا، اكو صدف بالتاريخ اذا تسمعها راح تقول هاي مستحيل تصير، مو معقولة، اكيد كذب. اليوم راح نوديكم برحلة اغرب خمس صدف صارت بتاريخنا، وتفاصيلها يمكن تخليك تصفن وتقول يا حظ يا قدر. بالمرتبة الخامسة، الولد المفقود بالصورة. رجال كان يدور على ابنه المفقود ببريطانيا ونشر صورته بجريدة محلية. المصور صور الأب وهو قاعد ينتظر، وورا فترة طبعوا الصورة بالجريدة. الأب من شاف الصورة انتبه للطفل اللي واقف وراه بالصورة، طلع ابنه المفقود. بالمرتبة الرابعة، كيس الفلوس اللي أنقذ رجل مرتين. رجل اسمه جوزيف نجا من حادثين فارق سنين طويلة، والسبب كلش غريب. المرة الأولى نجا من قنبلة انفجرت بباريس سنة 1980. المرة الثانية نجا من هجمات 11 أيلول بمركز التجارة العالمية ب 2001. الفلوس اللي كانت بكيسه بالحالتين هي اللي انقذت حياته وصدت عنه الشظايا. بالمرتبة الثالثة، لعنة تيمور لينك اللي جابت هتلر. بسنة 1941 عالم الآثار فتح قبر القائد المغولي تيمور لينك بأوزبكستان. بالقبر كانت مكتوب تحذيرات تقول من يفتح القبر سيطلق غاز أكثر شراسة مني. ورا ما فتحوا القبر بيومين غزا هتلر الاتحاد السوفيتي وبدأت أشرس معركة بالتاريخ. بالمرتبة الثانية، الممرضة أم سبع أرواح. هاي الحكي عن ممرضة كانت تشتغل بالسفن اسمها جيسوب. هاي المرة مو طبيعية، كانت تركب السفينة وتغرق وتنجو. أول مرة كانت تشتغل سفينة أولمبيك، وهاي السفينة انضربت بمركب ثاني ونجت. ثاني مرة وراها اشتغلت بسفينة تايتانيك، معجزة زمانها، وغرقت، بس هي لحقت بالقارب وطلعت منها سليمة. وتخيل المرة الثالثة اشتغلت بسفينة طبية وهم انضربت لغم وهم غرقت، وهي هم طلعت سالمة وكل شي ما بيها، سبحان الله. وبالمرتبة الأولى، صدفة الرئيسين التوأم. اثنين رؤساء لأمريكا، لينكولن وكندي، بيناتهم تشابه مو طبيعي بالقدر. اثنينهم انتخبوا بفارق 100 سنة، لينكولن بسنة 1860 وكندي بسنة 1960. اثنينهم انقتلوا يوم الجمعة ورصاصة براسهم. لينكولن انقتل بمسرح اسمه فورد، وكندي انقتل بسيارة فورد. يا سبحان الله، تحسهم توأم مو رؤساء. هاي كانت بس خمس صدف من تاريخ مليان قصص أغرب وأغرب. هل هي حظ؟ هي قدر؟ لو هي اللعبة اللي يلعبها الكون ويانا؟ الجواب يمك، اكتبولنا بالتعليقات. لا تنسونا باللايك والاشتراك فضلا وليس أمرا.